والناس تبكي. يعني اكو جانب يضحك، وانا الجانب اللي اقدم له رسالة ابكيه، يعني احكي واقع. حلو. احكي مرارته. لذلك يعني.